مجلس الشورى وأعضاء المكتب السياسي الموقرين والسادة الإخوة الصحفيين الكرام، مرحبا بكم جميعا وشاكرينكم خاصة الإخوة الصحفيين على تلبيتهم دعوتنا هذه اللي الهدف منها هو إطلاعهم ومن خلالهم إطلاع الرأي العام الوطني على نتائج أعمال الدورة السادسة العادية لمجلس شورى حزب التجمع الوطني للإصلاح والتنمية والتواصل في مأموريته الحالية. هذه الدورة كانت من أهم دورات المجلس سواء من حيث المواضيع اللي تطرقت لها، وسواء من حيث وكم حضور الأعضاء، سواء من حيث أهمية النقاشات والمداولات اللي جرت خلالها. وبطبيعة الحال اللي تنعقد دورة لمجلس شورى الحزب ظرفية نبتة تتطرق لجميع القضايا اللي تمس الشأن الحزبي واللي تمس الشأن الوطني وكذلك الإقليمي والدولي. فبالنسبة للشأن الحزبي ركزت هذه الدورة على ضرورة تقوية البنية الحزبية الداخلية وتطويرها بما يستجيب متطلبات توسع الحزب من جهة، وكذلك التعامل مع مستجدات الساحة الوطنية في الحاضر وفي المستقبل من جهة أخرى. كذلك ركزت على إجراء تغييرات مهمة في الهيئات القيادية للحزب بغية تنشيط وتفعيل أداء الحزب. أيضا دائما في الشأن الحزبي الداخلي ركزت على ضرورة التحضير المبكر والجيد للمؤتمر القادم للحزب الذي سينعقد في نهاية السنة الحالية إن شاء الله. أيضا أكدت على مواقف الحزب فيما يتعلق بالقضايا السياسية الوطنية، خصوصا فيما يتعلق بموقفه المنحاز دائما إلى جانب المواطنين والتنديد بمعاناتهم والمطالبة بحل مشاكلهم. كذلك أكدت على مواقف الحزب من الحوار الأخير ومخرجاته، وأيضا تعرضت لضرورة إيجاد استراتيجية للحزب فيما يتعلق بالتعامل مع المستقبل. أيضا تم التطرق في القضايا الإقليمية والدولية، واتخذ الحزب من كل ذلك مواقف وقرارات إن شاء الله متضمنة في البيان الختامي للدورة الذي سيقرأه عليكم الأستاذ يطول عمره الشيخنا، فليتفضل. شورى le 6e congrès de la Shura. Vu l'importance de l'ordre du jour, donc concernant le parti, c'était pour renforcer les structures de base du parti. En même temps, il y a eu quelques changements de dirigeants, c'est pour le bon fonctionnement du parti. En plus, la bonne préparation du 3e congrès du parti qui est prévu cette année. Donc au niveau national aussi, donc il fallait prendre la position par rapport du parti, il fallait encourager la position du parti vis-à-vis du dernier dialogue que le FNDI a boycotté. Et au niveau international, c'était surtout au niveau international, au niveau de la position du pays, position vis-à-vis des événements qui se passent à l'étranger. Voilà, en gros, il y aura le communiqué qui va être lu par les frères. Donc le début, ça sera lu par M. Tawal Amron en arabe et lui. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sallallahu wa sallam wa barak ala al-mab'outh rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. التجمع الوطني للإصلاح والتنمية والتواصل مجلس الشورى الدورة العادية السادسة أيام 29-30 ربيع الأول 2 ربيع الثاني 1438 الموافق 31 دجنبر 2016 1 يناير 2017. البيان الختامي. انعقدت الدورة العادية السادسة لمجلس شورى حزب التجمع الوطني للإصلاح والتنمية والتواصل أيام 29 إلى 30 ربيع الأول من 29 إلى 2 ربيع الثاني 1438 الموافق 31 دجنبر 2016 إلى 1/1/2017
في مقر الحزب المركزي بالعاصمة نواكشوط تحت شعار بنية حزبية قوية ضمان لأداء سياسي فعال وسط حضور عدد كبير من أعضاء المجلس. وبعد تقديم التقرير الرقابي والتقرير الإداري والسياسي ونقاشهما بشكل مستفيض، توقف أعضاء المجلس عند مختلف جوانب الأداء وقوموه وقدموا الاقتراحات الكفيلة بمعالجة الاختلالات الملاحظة. انصب اهتمامهم على نقاش هموم الوطن والمواطن والظروف الصعبة التي يمران بها، حيث عبروا عن انشغالهم الكبير بالوضعية الأمنية السيئة واستمرار الارتفاع المذهل للأسعار، وخاصة أسعار المحروقات، وتدني الخدمات الأساسية في مجالات حيوية كالتعليم والصحة وانتشار البطالة، فضلاً عن الأزمة السياسية المستحكمة والوضعية الاقتصادية الصعبة. وفي نهاية أعمال الدورة فإن المجلس بعد أن أجرى تعديلات مهمة على مستوى البنية الهيكلية في النظام الداخلي ثم على تركيبة الهيئات القيادية المعنية: 1. يحمد الله على ما تم من عمل وإنجاز، ويدعو القيادة التنفيذية وكافة الأجهزة الحزبية إلى القيام بما يتطلبه العمل ومعالجة الاختلالات الملاحظة فيه على مختلف المستويات. 2. يؤكد على المكتب السياسي للحزب ضرورة الإسراع في بدء التحضيرات الفنية والسياسية للمؤتمر القادم للحزب المقرر في نهاية 2017 على نحو يجعل منه محطة متميزة في تاريخ الحزب وإقلاعه لمرحلة قادمة نرجو أن تكون أكثر تألقا ونجاحا في هذه المسيرة المباركة. 3. يحيي تعلق جماهير الشعب الموريتاني بنصرة خير البرية عليه أفضل الصلاة والسلام، ويؤكد ضرورة الوقوف بحزم في وجه المس بالمقدسات والثوابت، ويرفض في هذا الصدد أي محاولة للتأثير على القضاء فيما يتعلق بالحكم المستحق على كاتب المقال المسيء. وفي السياق ذاته توقف الحزب عند الجدل الذي أثاره ما يسمى بمشروع قانون النوع المعروف على البرلمان، وطالب أعضاء الغرفتين بعدم المصادقة على أي مشروع قانون يمس الثوابت الإسلامية. 4. يندد باستمرار معاناة المواطنين وانعدام الأمن في ظل انتشار الجريمة الذي أدى إلى أن يتعايش الموريتانيون مع الخوف على الأرواح والممتلكات، حيث أضحى سكان نواكشوط يطاردهم شبح الجريمة المنظمة في الأعراض والبيوت والأحياء والأسواق. 5. يجدد مطالبته الحكومة باتخاذ إجراءات سريعة لحماية القوى الشرائية للمواطن والحد من الارتفاع المذهل في الأسعار، وخاصة أسعار المحروقات التي بقيت على حالها رغم انخفاض أسعارها الكبير في الأسواق العالمية. كما يندد بانتشار البطالة في صفوف الشباب وخصوصا حملة الشهادات، ويطالب بضرورة إيجاد حلول سريعة وفعالة لهذه الوضعية المأساوية. 6. يؤكد على ضرورة تحمل الحزب لمسؤولياته في الضغط من أجل تحسين الظروف المعيشية للمواطنين والوقوف في وجه سياسات الإقصاء والتهميش التي يتعرض لها الكثير من أبناء البلد بناء على مواقفهم وقناعاتهم. 7. يجدد التأكيد على موقف الحزب الثابت من الحوار باعتباره الأسلوب الأمثل لإخراج البلاد من الأزمة السياسية التي تعيشها منذ عدة سنوات، كما يجدد تمسكه بموقف المنتدى الوطني للديمقراطية والوحدة من الحوار الأخير ومخرجاته، وفي مقدمتها تعديل الدستور على نحو يمس الرموز الوطنية لهذا البلد. 8. يسجل بارتياح كبير مسارعة المملكة المغربية الشقيقة إلى التبرؤ من تصريحات الأمين العام لحزب الاستغلال المغربي التي استهدفت كيان البلد وسيادته، ويحيي جهود التقارب وتقوية علاقات التعاون والصداقة بين البلدين الشقيقين. وفي هذا المجال
فإنه يؤكد موقفه الثابت والحاسم ضد المساس بسيادة البلاد فإنه يؤكد موقفه الثابت والحاسم ضد المساس بسيادة البلد ووحدته الترابية من أي جهة مهما كانت. 9. يعبر عن مشاعر الاعتزاز والتقدير للمقاومة الفلسطينية المباركة، ويؤكد على وقوفه إلى جانب الصابرين المرابطين في القدس الشريف وغزة وكل فلسطين رغم الحصار الظالم من طرف الصهاينة والتواطؤ المخجل لأنظمة عربية معلومة. 10. يؤكد على وقوفه مع كل الشعوب التواقة الحرية رغم الوحشية في القمع والتنكيل، ويجدد ثقته بانتصار ثورة أحرار الشام وأبناء أرض الكنانة الشرفاء في مواجهة الظلم والطغيان. 11. يحيي انتصار شعوب البلدان الإفريقية للتغيير بالأساليب الديمقراطية وخاصة في كل من غامبيا وغانا، ويستهجن محاولات حكام بعض الدول القارة